الصفحة الأولى مش مليح. عريس عريس واللي قال لك شو عريس. هيا نطلعها على المدرب، بدنا نجوز يا ابو عمار، شو رايك؟ ان شاء الله وعليك خير. بس حبيت على بس شو بس الامريكانيه، خلينا بتفرج نلقى عليه. بس تجيبوا لنا الدعم. هو كبضات شو ولا شو؟ ولا مش كلام زين. كلام زين. يطلع لي هذا. الله يرضى عنك والله العظيم بس بعرف انا كلام زين يا ابو عوني. عزيز الله يرضى عنك حبيبي. ابو عوني كل هذا الحكي رايح بعيد. سجل هذا ابو عوني معبى. هذا منك ابو عوني. ابو عمار. صفى صفى ابو عمار. ايوه. حمادة ربيع. بس بيضة يا زلمة، يعني الواحد يعرف انه بتصور. ولا هي حاول. ان شاء الله بخير.